مقر منظمة مهنية، قنابل حارقة وسيوفة، قنابل حارقة ترمى على متظاهرين ماشيين في الشارع ما يمارسوش العنف على المقر هذاك قبل ما تتمارس عليهم قنابل حارقة. هذه هي الصورة الكل. وقتاش نبرروا؟ وقتاش نوظفوا؟ الصورة اليوم كانوا متوجهين لا كانوا ماشيين المسيرة على الإدارات. المسيرة مرت بجانب الإدارات. سامحني سي صبري أنت صحفي نورمالمون تدقق في المعلومة. المسيرة مرت بجانب كل الإدارات ولم تدخل الإدارات وتطرد أي موظفين ما قامت بأي شيء في الاتجاه هذايا، لأنه المنظمين نتاعها خلينا نكملوا عاد سي صبري، لأنه المنظمين نتاعها منعوا الشيء هذايا. وقتاش صارت مواجهه وصار صدام؟ وقت اللي صارت هالعمليه هذه نتاع السيوفه والقنابل الحارقه، واللي هي ادت لعمليه الفوضى وادت لانه يصير رفس ويصير ضرب ويصير كذا ويصير كذا. انا هبش نكمل لك، انا لا هاو نكمل لك، لا بالعقل العقل ايش يقول لنا؟ العقل يقول كونه السيد اللي يحب يتهجم ما يستناش قدام داره، راهو مشى للسيد تهجم عليه. لا ما قلناش قدام داره، ما قلناش تهجم، قلنا يعني اللي صار اللي صار كان واضح. لا ما عندهاش حكايه بالعقل، راهو في الامور هذه. وانت صحفي ما تقولش العقل يقول هكا اما المعطيات تقول هكا. انت المعطيات اللي قدامك كانت واضحه بالصوره، ايش تحب اخر؟ انا ناس ماشي فما المولوتوف نشوف فيه. يعني هاوش نكمل لك لحظه برك. اللي برر واللي يوظف سياسيا هو اللي ما يحبش يرى الصوره كامله، هو اللي يحب يرى اللي فما رفسه ما فماش قنابل حارقه، هذاك هو اللي يحب يوظف ويحب يلعب بالاحداث. ومن الطبيعي اللي يحب يعمل حكومه ثوريه من اوت واللي عنده شهوه ثوره اكتوبر 1917 من الطبيعي انه ما يراش القنابل الحارقه، خاطر في عينيه فما زوز عوالم: عالم العنف المبرر، العنف السياسي المبرر، عالم الدكتاتوريه المضمره اللي ترفض المسار الديمقراطي، والعالم الاخر اللي العدو نتاعو الشيطان اللي هو عنده المشاكل الكل. بالنسبه للموضوع هذايا نتاع 23 بالصدفه سي شكل هذا 23 اكتوبر يراه الدات مفصليه كيف وكيف حركه نداء تونس. واحد يطرح لنا، سامحني، واحد يطرح لنا حكومه. لا اصبر شويه بيسالش. لا اصبر تختاري ملاعب قديمه، ملاعب قديمه بيسالش. اصبر لا مانيش ولدك، خذ راحتك، نجموا نقريو بعضنا مثلا مش علاقه بالعمر، ما شخصيه خاصه كي واحد فضلك سي طارق غير ما نكملوا في المسائل الاخرى. 23 اكتوبر بالصدفه زوز اطراف، واحد يبدو من هكا من اليمين والاخر يبدو من اليسار، طرحين 23 اكتوبر لا طبعا لكن الفرق هو انه كي يطرح لك انه تغيير الوضع العام، انا يقول لك حكومه ثوريه في هذا الوقت هذا، والاخر يقول لك حكومه توافق وطني ما كانش الفوضى، سمعناها توا ما كانش الفوضى. خلينا نكمل. سامحني طبعا هاني جاي المبادره الاتحاد، فما فرق هاني جاي فما فرق، فما أطراف تدعو فعلا للفوضى، تهدد فينا بالفوضى كيف ما سمعنا توا. إذا كان ما تعملوش اللي يقولوا لكم عليه فما الفوضى. ونعرفوا جيدا اللي مش الترويكا معلنة باش تهبط للشارع في احتفالات ل 23 أكتوبر. فما شكون أطراف من الترويكا؟ الحاجة اللي نحب نقول عليها اللي فما فرق بين الطرح اللي يهدد فينا بالفوضى، واللي ما يحبش يتحلى بالمسؤوليه السياسيه، واللي يحب يستغل اي حدث لتوظيفه سياسيا كما كنا نسمع. والحكومه الثوريه بالمناسبه توا يعني فينالمون يلزمنا نعرف واللي سي شكري والطرف اللي يمثلوا التيار الفكري معروف تيار فكري يعني يدافع على الحكومه الثوريه كي جبت اكتوبر 17 لانه يدافع على اكتوبر 17 الثوره البلشفيه وتيترا، وهذيك معناتها مصدر الهام بالنسبه ليه لتوا نتصور معناتها داخل الحزب تاعو. ما تصورش في داخلكم فما يعني تنكر للمرجعيه البلشفيه، لا هذا في برامجكم وهذا في خطابكم وفي تثقيفكم الشباب.